بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اليوم غادي نحاول ندير معكم واحد التصحيح ديال الامتحان الجوي الموحد ديال جهة مراكش اسفي ديال 2018 اللي كيخص السنة الثانية باك آداب علوم إنسانية. أحرار، بالنسبة للأحرار يعني كيدوزو في الدروس ديال الرياضيات ديال السنة الثانية بكالوريا علوم إنسانية. بالنسبة لهاد الامتحان عندنا في التمرين الأول سؤال يتعلق باللوغاريتم العشري. قالك السؤال هو احسب اللوغاريتم ديال 100، اللوغاريتم العشري ل100. حنا ملي غيعطونا اللوغاريتم العشري خصنا العدد اللي عندي هنا اللي بنحسب له اللوغاريتم العشري ديالو خاص تحاول نكتبو على شكل 10 أس عدد 10 أس ان باش نستعملو هاد الخاصية هادي. الخاصية الأولى كتقولنا اللوغاريتم العشري ديال 10 أس ان دائما يساوي العدد ان، يعني ملي غنحاول نكتب هداك العدد 100 على شكل 10 أس واحد العدد، النتيجة هي العدد اللي غيكون عندي هنا في الأس. إذن كنعرفو بأن 100 هي 10 أس 2، إذن يولي عندنا 10 ديال 100. داك اللوغاريتم ديال العدد 100 كيساوي اللوغاريتم العشري ديال 10 أس 2، إذن حسب الخاصية غيساوي العدد 2. بالنسبة في نفس السؤال عطينا احسب اللوغاريتم ديال 5 زائد اللوغاريتم ديال 20. إذن ملي كيكون عندي اللوغاريتم هنا العشري ولا اللوغاريتم نيبيري ولا أي لوغاريتم، اللوغاريتم العشري ديال 5 زائد اللوغاريتم العشري ديال 20 غنستعملو الخاصية الثانية اللي كتقول اللوغاريتم ديال إكس زائد اللوغاريتم ديال إكغيك كيساوي اللوغاريتم ديال إكس في إكغيك، يعني المجموع ديال اللوغاريتم كيولي عندنا هو اللوغاريتم ديال الجداء، المجموع كيرجع جداء. في حالة إلا كانت عندكم في امتحان مثلا هنا ناقص، يعني عندكم الطرح، هنا غديرو القسمة، غديرو إكس مقسومة على إكغيك. إذا نرجعو للسؤال، اللوغاريتم ديال 5 زائد اللوغاريتم ديال 20 حسب الخاصية غتولي هي اللوغاريتم ديال 5 في 20. وشحال كتساوي 5 في 20؟ 5 في 20 هي 100، وحنا حسبنا اللوغاريتم العشري ديال 100 لقينا هو 2. إذا اللوغاريتم ديال 5 زائد اللوغاريتم ديال 20 يساوي العدد 2. هذا فيما يخص السؤال الأول. السؤال الثاني، حل المعادلة لن إكس ناقص 2 يساوي لن 5. بالنسبة لهذا النوع ديال المعادلات فهو سهل جدا. الامتحان راه كيكون سهل، يعني خصك تحاول تركز ان داكشي عندكم بسيط وقليل، ماشي شي حاجة كثيرة بزاف باش تحفظ. إذا إلا كان عندي لن ديال واحد التعبير يساوي لن ديال تعبير آخر، كنحيدو هاد لن هذا، كنحيدو هاد الدالة لن، اش كيبقى عندي هنا إكس ناقص 2 تساوي العدد 5. إذن هذه معادلة من الدرجة الأولى. اش غنديرو؟ كنديرو المجهول في طرف والمعلوم في طرف. بحال دابا المجهول إكس غنخليه، ناقص 2 معلوم غندوزو للطرف الآخر. وكنعرفو في الرياضيات أي عدد دوزناه من طرف للطرف الثاني خصنا نغيرو الإشارة ديالو. إذن غتولي عندك إكس تساوي 5، كانت عندي ناقص 2 غتولي زائد 2، يكافئ إكس يساوي 7. إذن مجموعة الحلول إس هي 7. السؤال الثالث عندنا كذلك معادلة فيها الإكسبونونسيال. الإكسبونونسيال ديال واحد التعبير إلا كان كيساوي إكسبونونسيال ديال تعبير آخر، نفس الشيء بالنسبة للألين. كنحيد هاد الإكسبونونسيال هذا، اش غتوقع عندي هنا 3 إكس ناقص 3 تساوي 2 إكس زائد 1. غندير نفس الشيء، المجهول في طرف المعلوم في طرف. 3 إكس غنخليه هنا، هاد 2 إكس مجهول غندوز لهاد الطرف، قلنا خصنا نغيرو الإشارة، إذا غتولي ناقص 2 إكس. 1 غنخليه لأنه معلوم، هاد ناقص 3 مجهول غندوزو لهاد الطرف، ناقص 3 غتولي زائد 3. إذا 3 إكس إلا نقصنا منها 2 إكس، بحال مثلا عندك 3 دراهم نقصتي منها 2 دراهم، شحال غيبقى عندك؟ غيبقى عندك درهم واحد. إذا غتبقى عندنا إكس تساوي 1 زائد 3 هي 4. إذا إكس يساوي 4، وبالتالي مجموعة الحلول هي إس تساوي 4. بالنسبة للسؤال الرابع فهو متراجحة فيها الإكسبونونسيال. كيف ما درنا بالنسبة للمعادلة غنديرو المتراجحة. إكسبونونسيال ديال واحد التعبير إلا كان أصغر من أو يساوي ولا أكبر من أو يساوي واحد الإكسبونونسيال ديال واحد التعبير آخر، اش كنديرو؟ كنحيدو الدالة إكسبونونسيال. اش غيبقى عندي هنا 3 إكس ناقص 9 تبقى نفس المتفاوتة أصغر من العدد 3. متراجحة من الدرجة الأولى راه كنديرو كذلك المعلوم في الطرف والمجهول في الطرف. إذا تبقى عندي 3 إكس لأنه مجهول، ناقص 9 معلوم غندوزو لهاد الطرف وغنغير الإشارة غيولي زائد 9، يكافئ 3 إكس 3 زائد 9 شحال هي؟ 12. إذا إكس شحال كيساوي؟ إلا كان إكس صغر من 3 إكس صغر من 12، كاين أن إكس صغر من 12 كنقسم على هاد العدد هذا. إلا بغيت نتخلص من 3 كنقسم عليه، ماشي ندوزو لهاد الطرف ندير ليه ناقص ولا زائد، كنقسمو على هاد العدد هذا. إذا غتولي عندنا 12 مقسومة على 3 اللي هي 4. إذا إكس صغر من 4. إذا مجموعة الحلول بالنسبة للمتراجحة هي جميع الأعداد الحقيقية الأصغر من أو تساوي العدد 4. هذا فيما يخص التمرين الأول فهو سهل جدا، يعني كيف تضبط واحد
جوج العلاقات ولا ثلاثة بالنسبة للوغاريتم العشري. الدالة الين قلنا بالنسبة للمعادلات راه كنتخلصوا من الدالة الين ولا الاكسبونونسيال، كيبقى عندنا معادلة من الدرجة الأولى. بالنسبة للتمرين الثاني كيخص المتتاليات. السؤال الأول: بين أن ان هندسية أساسها جوج على ثلاثة. هذا هو السؤال، بين أن ان متتالية هندسية أساسها جوج على ثلاثة. دونك باش نبينو متتالية هندسية خاصنا نبينو أن أو لان زائد واحد تساوي هذاك الأساس اللي هو جوج على ثلاثة في أو لان. خاصنا نحاول نوصل لهاد العلاقة هادي. إذا كيفاش غنوصل للعلاقة أو لان زائد واحد يساوي كيو اللي هو ثلاثة جوج على ثلاثة في أو ان. حسب المعطيات عندنا ثلاثة أو ان زائد واحد ناقص جوج ان يساوي صفر. دونك غنخلي ثلاثة ان في هاد الطرف وغندوز جوج ان للطرف الآخر، يعني ملي غندوزو غنغيرو الإشارة اش غتولي ثلاثة أو ان زائد واحد يساوي جوج أو ان يكافئ. إذا إلا بغيت أو ان زائد واحد قلنا إلا كان عندي جوج اش كندير كنقسم على هاد العدد هذا. إذا غتولي عندي هنايا أو ان زائد واحد تساوي جوج أو ان مقسومة على ثلاثة. قلنا باش نتخلصو من هاد العدد اللي عندي في الجداء هنا خصني نقسم عليه. نقسمنا على ثلاثة ولا ولاتني جوج على ثلاثة أو ان. إذا وصلت الأو ان يساوي عدد كي في أو ان زائد واحد يساوي عدد كي في أو ان. إذا هاد المتتالية الهندسية الأساس ديالها هو هاد العدد هذا اللي كنقولو كي اللي هو جوج على ثلاثة. إذا هندسية أساسها جوج على ثلاثة. السؤال الثاني: بين أن إلى صفر يساوي تسعود. هذا هو السؤال، بين أن أو ان يساوي تسعود. دونك حنا عندنا حسب السؤال الأول أن أو ان زائد واحد تساوي جوج على ثلاثة أو ان. دونك إلا عوضنا ان بزيرو، دونك من أجل ان يساوي زيرو اش غيولي عندي هنايا؟ تولي جوج أو أو زيرو زائد واحد، بلاصة ان غنعوضها بزيرو. أو زيرو زائد واحد تساوي جوج على ثلاثة أو زيرو. هاهي زيرو زائد واحد هي واحد، إذا تولي عندي إي واحد يساوي جوج على ثلاثة إي زيرو. غنديرو زوج الوسطين يساوي جوج الطرفين. هاد المقام اللي عندي هنا كنضربو الفوق، يعني تولي ثلاثة إي واحد تساوي جوج إي زيرو. ثلاثة في إي واحد يساوي جوج إي زيرو. يعني أن إي زيرو باش نلقى هاد إي زيرو هذا خصنا نقسم على جوج. إلا بغينا إي واحد كنقسمو على ثلاثة، بغينا إي زيرو كنقسمو على جوج. إذا إي زيرو تعطينا هي ثلاثة إي واحد مقسومة على جوج. شحال كيساوي إي واحد؟ إي واحد حسب المعطيات عطونا هو ستة. إذا غتولي ثلاثة على جوج في ستة. شحال كتساوي ثلاثة على جوج في ستة؟ ثلاثة في ستة هي تمنطاش مقسومة على جوج تساوي تسعود. إذا إي زيرو يساوي تسعة. السؤال جوج باء: حدد أو ان بدلالة ان، يعني حدد صيغة الحد العام. قلنا مادام ان هندسية دونك كنعرفو بأن إلا كانت ان هندسية العلاقة ديال صيغة الحد العام هي كالتالي: كناخد الحد الأول ديال المتتالية أو ان يساوي الحد الأول في الأساس ديال المتتالية اللي هو هذا جوج على ثلاثة أس ان ناقص هاد لانديس ديال الحد الأول. إلا كان عندك الحد الأول هو إي صفر غدير ان ناقص صفر. كان لانديس ديال الحد الأول هو واحد غدير ان ناقص واحد على حساب هاد العدد. يعني الحد الأول ديال المتتالية اشنا هو؟ واش إي زيرو ولا إي واحد ولا إي جوج؟ داك العدد اللي عندي هنا هو اللي كنديرو الفوق هنا ان ناقص بي اللي هو هاد العدد هذا تساوي شحال كتساوي إي زيرو؟ لقينا هي تسعود. جوج على ثلاثة أس ان ناقص صفر هي ان. إذا أو ان زائد واحد تساوي تسعود في جوج على ثلاثة أس ان. دونك كتبنا أو ان بدلالة ان. السؤال الثالث: حسب الليميت ديال أو ان. دونك الليميت ديال أو ان حنا دائما الليميت بالنسبة للمتتاليات ديما كنحسبو عند زائد لا نهاية، مكنحسبوش عند شي حاجة أخرى. دونك ممكن منكتبش أنا زائد لا نهاية، نكتب غير الليميت أو ان راه معروف بأني كنحسب عند زائد لا نهاية تساوي هي الليميت ديال تسعود في جوج على ثلاثة أس ان، لأن أو ان بيناها هي هادي دونك تساوي صفر. علاش درت صفر هنا؟ بالنسبة ليا تسعود عدد يعني ثابت، دونك الليميت ديالو هي نفسه. ولكن هاد جوج على ثلاثة أس ان إلا كان عندي الأس هو اللي متغير بحال هنا عندي ان يعني متتالية هندسية، كنشوف هاد العدد اللي وسط الأس هذا يعني الأساس هو جوج على ثلاثة. عندنا 4 ديال الحالات بالنسبة للمتتالية الهندسية. إلا كان هاد العدد كبر من واحد دونك الليميت ديال هادشي كتعطينا زائد لا نهاية. كان هاد العدد يساوي واحد الليميت غتبقى هي واحد. كان هاد العدد محصور ما بين ناقص واحد وواحد الليميت ديالو هي صفر. كان صغر من ناقص واحد كنقولو ليست لها نهاية. إذا جوج على ثلاثة محصورة ما بين ناقص واحد وواحد، لأن هنا كنلاحظوا بأن البسط صغر من المقام. إن فوا تشوف البسط صغر من المقام عرف أن العدد محصور ما بين ناقص واحد وواحد. إذا مادام محصور ما بين ناقص واحد وواحد الليميت ديالو تساوي صفر. هذا غيعطينا صفر. صفر مضروبة في تسعود هي صفر.
وكذا كان فيما يخص التمرين الثاني نفس الشيء. دائما كنقول بان راه هاد الاسئله بساط، يعني ممكن تضبط واحد عدد قليل ديال العلاقات، ممكن تجيب نقطه مزيانه بالنسبه للرياضيات. الناس ديال البكالوريا احرار اداب، المات راه كتحط شي حاجه ساهله، يعني ممكن تراجع عليها في واحد الوقت وجيز. دونك غادي نوقف معكم هنايا. وكذا بالنسبه للتمرين الثاني، اولا ممكن نكملو ماشي مشكل، غنكملو التمرين الثالث والرابع ماشي مشكل، ولا من الاحسن غادي نوقف معكم هنا عند التمرين الثاني، يعني تشوفوا هذا الشيء هذا وتراجعوا وتقادوا مزيان. انا لاحقا غادي نصايب لكم الفيديو ديال بالنسبه للتمرين الثالث والرابع، وغادي نلوح لكم الحل. اذا نتمنى يكون هذا الشيء، يعني هذا الشرح استفدتوا منه. دونك انا غادي نلوح لكم الفيديو في القناه على اليوتيوب. اي حاجه ما واضحاش مزيان ولا خاصكم امتحانات اخرى، خصك غير تعلق، يعني دير واحد التعليق وبارطاجيو مع صحابكم باش حتى هما يستافدوا. دير واحد التعليق بان ما فهمتش هذه المساله ولا ما فهمتش الدرس، غادي نحاولوا نديروا دروس اخرى او تمارين اخرى. غادي نوقفوا هنايا. دونك نتمنى لكم التوفيق والى اللقاء.